هنشوف الجزء الثاني من محاضرة القف and its remedies or management. productive cough تتعالج بميوكوليتيك. قلت الميوكوليتيك تحتوي على ثيول جروب، والجروب ده بيعمل سبستيتيوشن للدايسلفايد بوند اللي موجودة في الميوكاس ستراكشر، فبيعمل ديستراكشن للميوكاس وبيعمل ديكريز للفيسكوست بتاعته، فبيخلي فيه سهولة ان يحصل له ريبالشن او خروج. وقلت الكلاسيكال اكزامبل هو البروموكسين والامبروكسول اللي هو الاكتيف ميتابولايت بتاع البروموكسين، وهناك الاستايل سيستاين والكربوكسي ميثايل سيستاين. دول انا اتكلمت عليهم ان ديتيلز وانا بقول البرونكايتس، وهنا برضو عدتهم تاني. الاكسبكتورانت، وقلت الاكسبكتورانت اللي هي بتشتغل عن طريق زياده البوت اوف الفلويد من الميكوزال سيلز اللي موجوده في الجي اي تي والموجوده في الريسبيراتور تراكت، فده بيزود الفوليوم بتاع الميوكس وبقلل الفيسكوستي، فبيسهل في عمليه الريبالشن اوف ميوكس او السبيوتم. تمام. وقلنا الموست كلاسيكال اكزامبل اللي كان عندنا كان هو الجوافنسين، وقلت ان هو بيعمل جي اي تي ابسيت، وقلت ان لازم تعمل ريكومنديشن للبيشنت ان هو يخففه بالميه قبل ما يعمل له ادمنستريشن، وقلنا 1 سبونفول من بروموهوكسين مخففه في نص كوبايه ميه عشان نقلل الجي اي تي ابسيت بتاعه. هناك تراديشنال اكسبكتورانت معروفه من زمان، الايبيكاكوانا، السكويل، الامونيوم سولت، والجوافنسين اللي احنا اتكلمنا عليه، وقلت ان الجوافنسين ده واحد من الابروفد بالاف دي ان هو يبقى او تو سي دراجز، لكن قلت ان هو بيعمل نوزيا وفوميتنج ولازم يتاخد مع جلاس اوف ووتر عشان نقلل الجاستريك اريتيشن. وما ننساش الايبيكاكوانا والسكويل والامونيوم سولت. ما باجي اعالج تريتمنت اوف دراي كاف هبعالجها بانتي تصف. انتي تصف ممكن تشتغل سنترالي او تشتغل بريفرالي. يعني ايه سنترالي؟ سنترالي يعني سبريس الكافنج سنتر اللي موجوده في المضله في السي ان اس. بريفرالي يعني هتعمل بلوكنج للكاف ريسبتور اللي موجوده في الريسبيراتوري تراكت. يبقى الانتي تصف may be centrally acting antitussive by suppressing الكاف سنتر اللي موجود في المضله، او بريفرالي acting antitussive which block او suppress the stimulation of cuff receptor في الريسبيراتوري تراكت. وهناك الديمالسنت ده other types of drugs that used to treat dry cough. نمسك الأول الأنتي تصف اللي من ساعات بنسميها الكاف سبريسر. أول نوع فيها السنترالي أكتنج أنتي تصف، كودايين أند إتس سولت. كودايين والهيدروكودون. قلنا إن هذا العقار بيعمل سبريشن للكاف سنتر موجود في المضلة، فبقلل السيجنال اللي طالعة من الكاف سنتر ورايحة للإفرنت نيرفز، وبعد كده هتروح لايه؟ للافكتور ماسلز، فتعمل قف، وبالتالي يحصل سبريشر للقف لان انا قفلت القف ايه؟ سنتر اللي موجود في المضاد. الكودايين والهيدروكودون له بوتنشال اوف دراج ابيوز، له انالجيسيك اكتيفيتي، بيعمل ريسبيراتوري سبريشن كسايد افكت، اوكي، بجانب انه بيعمل كونستيبيشن كسايد افكت، وله افكت على السن اس، بيعمل دراوزنس وهيدك كسايد افكت. ما ينفعش الأطفال أقل من 6 سنوات، اوكي، وده احنا قلناه سابقا. عشان كده الديكستروميثورفان كلنا نعرفه اللي هو موجود في الكوديفان والسيرينول والتوسيفان ان والكوديلار، سينثيتك ناركوتيك ايجنت، له نفس الافكت مساوية للكودايين والهيدروكودون كأنتي تصف، ملوش انالجيسيك اكتيفيتي، ملوش اديكتيف بروبرتيز او بوتنشال اوف دراج ابيوز، ما بيعملش ريسبيراتوري سبريشن، كان بي يوزد سيفلي للاطفال الاقل من 6 سنوات، لكن برضه له سايد افكت على الجي اي تي، بيعمل كونستيبيشن وساعات بيعمل دراوزنس كسايد افكت على السي ان اس. الاذر كاف سبريسنت او الانتي تاسف سنترالي اكتنج انتي تاسف، البيوتاميريت سيتريت اللي هو الدواء كان اسمه زمان السينكوت، الاوكسالادين اللي هو الباكسيلادين اللي هو موجود عندنا في مصر، والبيبا زيثيت اللي هو السلجون وده موجود عندنا في مصر. كل دول سنترالي اكتنج انتي تصف. ما زلنا في السنترالي اكتنج انتي تصف. الدايفين هيدرامين
ده سيديتنج انتي هيستامين او فيرست جنريشن انتي هيستامين، بيعمل سيديشن وله انتي تاسيف افكت. بيشتغل على الكاف سنتر في السي ان اس سيميلر تو الكودايين، يعني بيقفل الكاف سنتر اللي موجود في المضله زي الكودايين بالظبط والديكستروميثورفان. اوكي. الحاجه التانية ان ليه انتي كولينرجيك سايد افكت، فبيقلل السكريشن، وده بيقلل الريسبيراتوري تراكت اريتيشن. فبيشتغل باتنين ميكانيزم. الميكانيزم الاولاني ان هو بيشتغل على السي ان اس، بيعمل بلوكنج او سبريشن للكاف سنتر اللي موجوده في السي ان اس. الحاجه التانية ان هو ليه انتي كولينرجيك فبيقلل السكريشن، وبالتالي بيقلل الريسبيراتوري تراكت اريتيشن، فبيقلل الاريتيشن اوف كاف ريسبتور. اكزامبل عندنا دواء اسمه كوديلار، ده فيه ديكستروميثورفان وده عرفنا ان ده سنترال اكتنج انتي تاسيف، وفي فينايل افرين وده سمباسوميماتيك، وفي كلوروفنيرامين. الكلوروفنيرامين هنا محطوط كانتي تاسيف وكانتي هيستامين. تمام. نجوم بعد كده البريفرال اكتنج انتي تاسيف اللي بتستخدم في علاج الدراي كاف. الكمفر والمنسول اللي هو عندنا في مصر اسمه الفيكس والفابيزول والتوسبين، ده راس استحلاب. دول ممكن نستخدمه في اشكال متعدده، تحطوا في بترولاتم زي الفيكس كده، وده بيندهن ويندعك بيه الصدر او الرقبه، وده بيعمل ريدكشن للكافينج. وطبعا بيشتغلوا بريفرالي على الكاف ريسبتور، فبيعملوا سبريشن للكاف ريسبتور يعني. او ممكن يتحط في الهوت ستريم فابرايزر، يعني نحط نقط منه كده في ميه مغليه فيطلع فيبور، فهذا الفيبور نستنشقه من بقنا، فده يعمل برضه سبريشن للكاف ريسبتور اللي موجوده في البرونكيال تري. ممكن نستخدمه از لوجن زي راس تحلاب زي ما قلنا التوسبين، وده برضه افكتيف انتيتيز. طب بتشتغل ازاي؟ كل الحاجات دي سواء كانت موجوده ببترولات او دهان الصدر او الرقبه، او كمستنشق بعد ما نضيفها على ميه مغليه وتطلع فيبور، او كاقراص استحلال، بتعمل سensation اوف كونس في الريسبيراتوري تراكت. ازاي؟ بتعمل ستيميوليشن لحاجه بنسميها كولد سنسوري ريسبتور. لما تعمل ستيميوليشن لهذه كولد سنسوري ريسبتور، ده يعمل سبريشن للكاف ريسبتور، فيعمل سبريشن للسنسيشن اوف كاف. يبقى هعيد تاني، كل هذه الايجنت بتعمل sensation of coldness في الريسبيراتوري تراكت. هاو؟ through stimulation of cold sensory receptor. طب لما تعمل stimulation للcold sensory receptor يحصل عندي sensation of coldness داخل الريسبيراتوري تراكت، فده يعمل suppression للكاف ريسبتور في الريسبيراتوري تراكت، فيقل او يحصل suppression للكاف. ديمالسنت طبعا واحدة من الحاجات اللي بتستخدم في علاج الدراي كاف، الديمالسنت. الحاجات دي كلها بتعمل بروموشن للسليفري فلو، بتزود السلايفا، وده بيديني سوزنج افكت، فبقلل الاريتيشن اللي موجود في الثروت والبرونكيال باسج، والتالي ممكن يديني انتي تاسيف افكت. يبقى القصه كلها ان هذه الديمالسنت ما بتعملش حاجه غير انها بتزود السليفري فلو، فده بيديني سوزنج افكت، فده بيقلل الاريتيشن اللي موجود في الثروت والبرونكيال تري، فده بيديني انتي تاسيف افكت. هذه الديمالسنت بتبقى في صورة لوجنز أو كاندي أو راس استحلاب، بتحتوي إيه؟ عبارة عن إيه؟ جليسرول، هاني، بيبرمنت، وارم ليمون، وحاجات انتيسبتيك زي أو أنالجيسيك أو لوكال أنستيتيك زي البنزوكاين. الإكزامبل للدمالسات اللي عندنا الستريبسلز كلنا عارفينه، البرادورال ده ما عادش موجود، واللاريبرو والزافاسي والبكتول والكاندي، كل دول ديمالسنت ما بيعملوش اي حاجه غير ان هم بيزودوا السليفري بلاد فلو، فبيقللوا الاريتيشن اللي موجود في الثروت والبرونكيال تري، فبيعملوا سبريشن للكف. هناك اكسبكتورانت مع انتي تاسيف، ده للناس اللي بتبقى ملخبطه بتقول انت بتكح ازاي؟ كحه ناشفه، فيها بلغم، فانت ما انتش عارف. فشركات الادويه عملت بعض البرودكت اللي فيها جوافنسين، فيها اكسبكتورانت مع انتي تاسيف. طب ازاي؟ ان انا طبعا
هو بيديك حاجه اكسبكتورانت وبحط معاها انتي تاسيف لكن بتركيز اقل ان هو ما يعملش كومبليت سبريشن للكف، عشان برضو يقلل الفريكونسي بتاعت الكف لكن يسمح ان يبقى في كف تعمل ريبالشن لهذا الايه ديسبيوت. امثله الجوافينسين والدايفينهيدرامين، الامونيوم كلورايد والديكستروميثورفان، الإيبيكاكوان او الكامفر، السكويل والمينسول. نيتشرال بريباريشن فور كاف سبريسنت اند اكسبكتورانت زي الجوافة والجوافلكس، المنتاميكس، البرونكو، البالسم. هذه النيتشرال برودكت اللي بتستخدم في علاج الكف بتحتوي على ايه؟ مثلا بتبقى جوافة ليفز، اوراق الجوافة، او فينل او ثايم او هين او تيليا اللي هو التيليو، كامفر ومنسول. هذه النيتشرال بريباريشن اوف كاف تنفع لمين؟ تنفع للسيدات الحوامل لان ملهاش اي تراتوجينيستي، بتنفع للناس اللي عندهم ليفر وكدني ديزيز، بتنفع للأطفال لأنها كلها عبارة عن نيتشرال برودكت. برضه من ضمن الريماركس اللي احنا لازم نعرفها عن الكاب برودكت ان ساعات الكاب برودكت بتحتوي على برونكو، بيبقى فيها برونكو سبازم، يعني المريض لما كح بيحصل له ضيق في النفس او بيحصل له ديسنيا، فعشان كده بعض الكاف بريباريشن بتحتوي على برونكو دايليتور زي السالبوتامول. السالبوتامول عباره عن بيتا 2 اجونست بيشتغل على البيتا 2 ريسبتور فبيعمل ريلاكسيشن للبرونكال ماسل فيعمل برونكو دايلاتيشن. اوكي، عشان تعمل اليفيشن. مثال اللي عندي الفاركوسولفين ده، او ممكن كمان تكون من ضمن هذه البرونكو دايليتور يكون فيها ثيوفلين. تمام، الثيوفلين معروف ان هو زنسين، مثال زنسين له برونكو دايليتور افكت. خلي بالنا مثال عندنا الفاركوسولفين ده دواء عبارة عن يحتوي على جوافينسين وامبروكسول ميوكوليتيك واكسبكتورانت ومعاه كمان ثيوفلين او سالبوتامول. اوكي، فمعاه كبرونكو دايليتور. هوبنج كف اللي بنسميها بورداتيلا برتوزيس، هوبنج كف اللي هي السؤال الديكي دي نوع من انواع الانفكشوس كف اللي بيسببها بكتيريا اسمها بورداتيلا برتوزيس، وديت هذه البورداتيلا برتوزيس بتعمل انفكشن للريسبيراتوري تراكت دايما وابدا في الانفانت اند تشيلدرن. وهذا النوع من الانفكشن وهذا النوع من الكف اللي هو الهوجنج كف او البورداتيلا هايلي كونتيجيوس، يعني سهل انه يتنقل من طفل الى اخر. ودايما الانفانتس younger than 6 months are the most susceptible لهذا النوع من الكف. ليه؟ لانه ما بيبقاش لسه خدوا الفاكسينيشن بتاعهم. برضو الاطفال ما بين سن 11 و 18 شهر برضو عندهم ريسك كبير ان يكاتش هذا الانفكشن بالبورداتيلا برتوزيس ويحصل عندهم هيومنج كف، برضو نتيجة ان الاميونيتي بتاعتهم بتبقى قليلة والفاكسينيشن سكيدول لسه برضو مكملش. هناك subjective and objective data for diagnosing of whooping cough أو البورداتيلا برتوزيس. subjective هي مقصود بيها symptoms، objective هي مقصود بيها signs. اوكي، أول حاجة ال children typically present with coughing spells، موجات متكررة من الكحة، وهذه الموجات المتكررة من الكحة كل يوم ممكن تقعد من أسبوع لأسبوعين. خلي بالنا during هذه القفز بأثناء هذه القفز بيلز الانفانت لونه بيتحول للريد او البلبر ان كولر وساعات بيبقى بلو كولر لو عنده سيانوسيس، يعني الطفل يكح واثناء الكح هتلاقي لونه ازرق او احمر. اوكي، بتوين القفز بيلز يعني المريض يكح، الطفل يكح وبعدين يرتاح شويه من الكحه، المريض بعد كده لونه بقى بيرجع ايه طبيعي. الانفانت usually feels well between cough spells. الأطفال اللي عندهم بورداتيلا برتوزيس بيبقى عندهم elevated respiratory rate، دايما بيبقى عندهم rapid shallow respiration على طول، elevated pulse rate، elevated lymphocyte percent and level، elevated leukocyte،
ولما نعمل له ناخد منه مسحه من زوره سواب كلتشر بيطلع بوزيتيف للبورداتيلا بورتوزيس. ولما بنعمل ديتكشن للانتي بودي اجينست بورداتيلا بورتوزيس بتكنيك اسمه دايركت فلوريسنس انتي بودي بيطلع بوزيتيف، فده يقول ان انا عندي بورداتيلا بورتوزيس بوزيتيف. اوكي طيب what is the treatment for whooping cough؟ erythromycin هو drug of choice for whooping cough. اوكي الدوز بتاعته 40 مللي جرام لكل كيلو جرام بر دي. الروت اوف ادمنستريشن اورال روت. فريكوانسي هذه الدوز should be divided every 6 hours يعني 4 مرات في اليوم. الديوريشن اوف antibiotic او erythromycin therapy should be maintained between 7 and 10 days. الماكسيمم doses for children should not exceed 2 جرام بر دي او 2 جرام بر دي. اتنشن لحاجه مهمه ان even though ان احنا بندي erythromycin في علاج البورداتيلا بيرتوزيس اوكي ان بعد ما بنعمل كومبليشن او بننهي الكورس بتاع الانتي بايوتيك او الاريثرومايسين ثيرابي الطفل ممكن يكح 3 او 4 او 5 ايام after combination of erythromycin antibiotic course، فده يعني نورمال فينومينا. طيب كده خلصنا موضوع اخر من موضوع الريسبيراتوري وهو الكف، وعرفنا نعرف كويس يعني ايه انواع الكف، دراي كف والويت كف و كف ميديكيشن انتي تاسف والاكسبكتورانت والميوكونوتيك، ويعني ايه بورداتيلا بيرتوزيس، وايه السبجكتيف والاوبجكتيف داتا اللي بنعتمد عليها لتشخيص البورداتيلا بيرتوزيس اوكي، ونعرف الدوزنج كويس، ونعرف الميكانيزم اوف اكشن بتاع كل حاجه كويس، ونسمع مره واتنين، ونقرا من نوتس مره واتنين، ودايما بقول لو في اي حاجه احنا دايما موجودين، ودايما تحت امر الطلبه بتوعنا على ما ربنا يعدي الظروف اللي احنا فيها. بالتوفيق ان شاء الله، واتمنى لكم كل خير باذن الله.